نخبيوها صراحه، الحقيقة ما تخباش، الحقيقة ما تخبش، لازم تنقال، لازم تنقال. ما احنا لازم نقول لكم خاوتنا باش تعرفوا. واللي راهو جايين البارح جانا خونا من تلمسان، خويا تحياتنا اليك وبارك الله فيك، عائلة ما شاء الله الحمد لله. قال لي les prix عندكم الارض الارض الارض، قال لي لقيت منه كذا وكذا، الحمد لله يا ربي. كي يجوا لهنا اللي محدودي الدخل كما حنا نقولوا، ما نقولوش الزواوله، ناخذ بعين الاعتبار انه كاين ناس راهي ما خدمتش في هذا الزمن تاع كورونا، اضافه الى انه كاين ناس بزاف ناس بزاف صداقهم راهو 12 13 مليون 14 مليون، كي يجوا يلقاو les modèles حنا نوفر لهم دوك les modèles تاع 10 ملايين 11 مليون، حاجة تحفظ لهم الكرامة تاعهم وحاجه شابه، وندير لهم في باطا شابه، باطا حمراء شابه تاع قضيفه، كي تندار في الباطا تاعها حاجة روعه ما شاء الله، وب 11 مليون وتقضي صوالحها وان شاء الله تتزوج ان شاء الله ربي يهني. هذاك هو الصح، من بعد ربي سبحانه يكتب لها ما خير وما احسن ان شاء الله. شوفوا خوتنا هذا التريو ثاني شحال شباب تاع البابيون، ها روعه روعه، هذا حاجة في ال massif، خاتمو شباب، معناتها كي تلبسو اختي ولا تلبسيه يولي في عمرك واحد 12 سنة هكذا 13 سنة، ها حاجة ما شاء الله. خوتنا هادو les trios هادو super luxe تاع الجزائر، or 18 carats massif، تلقاوه اقل شيء تلقاوه 950 الف، اقل شيء نقول لكم تلقاوه 950 الف. رانا عند خوكم عند مجوهرات الاخوة عمري ب 900 الف للجرام، 900 mille. حنا عندنا promotion على العام، ما عندناش promotion تاع رمضان، promotion تاع المولد، ولا عندنا حنا على العام 365 يوم وحنا غير promotion، ال prix دائما هابط. خوتنا ماذا بكم partagez قد ما تقدروا. عندنا هذا التريو شباب ثاني ما شاء الله، ها هو روعه روعه بزاف بزاف في ال massif، والسومه ثاني ما شاء الله. عندنا ثاني هذا، شوفوا شحال شباب الله يبارك، حاجة تاع قفطان تاع منصوريه، الله اعلم كيف تسموهم انتوما، ها حاجة ما شاء الله، والسومه هبال هبال هبال. خوتنا partagez هذا live قد ما تقدروا، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. ما تستهزاوش وما تهونوش، راهي جائزة عبارة عن 1,500,000 اختي، مليون وزيدي لها 500,000، تقديرك الصلاح وتسلكي بها الموسم دراسي او اي مشكلة تقضيه لك ان شاء الله، ما راهش يبان. خوتنا شوفوا هذا شحال شباب ما شاء الله روعه. عندنا هذا ثاني في ال noir، ها حاجة ما شاء الله. احمد خوتهم دوك تاع الورده، شوفوا الله يبارك تريو هذا شباب ما شاء الله في ال massif. خوتنا هذا في ال massif ماشي في السفلي، حاجة massif معناتها شابه بزاف بزاف. عندنا هذا دار شباب ثاني دار 7,800,000، هذا خوتنا دار 11,300,000، هذا دار 11,300,000. وعندنا هذا دار ثاني دار 12,200,000، هذا شباب بزاف. عندنا هذا دار 7,800,000 تاع الشمس ولا تاع الورده، ولا ثاني فيه لبسه روعه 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 ما شاء الله. خوتنا درك نقول لكم في الخواتم اللي وصلونا على الخواتم هذو اللي عجبوكم بزاف تاع الورده، راهم à la mode وحاجه شابه و sans pierre. مشى واحد الوقت ما تحبسوا ودرك راهم عاودوا ولاو ليهم علاه حاجة شابه يعمروا العين. شوف وذهب صافي ما فيش العقاش، or 18 carats 18 عيار. خاطر كي يسقسوني قلنا خوتنا هذا 14 هذا 21 هذا كذا هذا كذا، هذا خوتنا 18 عيار. شوفوا الله يبارك، مانيش كيفاش يبان لكم، ها شوف شوفوا هكذا باش يبان مليح. ها هذا خوتنا دار احمد داور، تشوف الماشينه حاجة شابه. خوتنا ماذا بكم partagez قد ما تقدروا. وعليكم السلام ورحمة الله. احمد ولي تشوف الماشينه laver. هذا شباب دار خوتنا 7 3 دار 6,500,000، هذا دار 6,500,000، ها حاجة ما شاء الله. دار 6,500,000 فيه 7 غرامات ونص على 900 الف الجرام، هذا تلقاوه ب 960 الف الجرام. هذا حاجة super luxe تاع الجزائر، الليكس تاع الجزائر. شوفوا الله يبارك خدمة تاع الجزائر كيفاش. هذا الليكس تاع الجزائر، شوفوا الله يبارك خدمة تاع الجزائر، معناتها رانا نخدموا والحمد لله. زيد عندنا كيما هو يشبه له، ها هو فيه 7 غرامات، هذا دار 6,300,000 فيه 7 غرامات، حاجة يعمر العين. شوفوا في اليد كيفاش يجي، ها شوفوا في اليد كيفاش يجي، حاجة ما شاء الله. شوفوا الاخر كيفاش يجي. بيناتهم غير 300 الف برك ولا 400، ماشي حاجه. ها شوف في اليد، يعمر اليد ما شاء الله، ويدير 6 ملايين، حاجة ربي يبارك. شوفوا هذا ثاني خاوتنا كيما هو، موديل واحد اخر فيه 8 غرامات. ها هذا دار فيه 8 غرامات، دار 7 ملايين و200. ها شوفوا كيفاش يجي في اليد، 7 ملايين و200، جاي chargé بزاف ما شاء الله. ها كيفاش يجي في اليد، ها باش تشوفوا حاجة ما شاء الله، وذهب صافي ما فيه لا عقاش لا والو. خوتنا كاين الصغار اللي ما تحبش الكبير، كاين عندنا في الصغير. ها في الصغير تاعو، وعليكم السلام ورحمة الله، خير اختي. ها في الصغير تاعو. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. دار 4 ملايين. ها في الصغير تاعو دار 4. ها في اليد كيفاش يجي، فيه بزاف les modèles في الصغير. ها في الصغير داروا 4 ملايين، 4 مليون. ثاني كيما اللي شفتوهم في الكبير وهادو في الصغير. ها داروا 4 مليون في الصغير. كاين ثاني هكذا، شوفوا هذا الموديل شحال شباب، دار 4 ملايين و200، ذهب صافي ما فيه لا عقاش لا والو، حاجة ما شاء الله. خوتنا partagez معنا هذا ال live قد ما تقدروا، بارك الله فيكم. نذكروا ان المحل تاعنا متواجد في دائرة واد العليق ولاية البوليده. رقم الهاتف تاعنا هو 06 74 65 50 19. كي توصلوا واد العليق عيطونا في هذا الرقم، رانا نقيديوكم تجونا للمحل ان شاء الله. خوتنا les modèles جدد في les bagues، ها حاجة تاع شوفه، حاجة تاع دائما اللي كرهتي من العقاش وكرهتي يتكسر لك وماشي صحيح وكذا. هاو البديل، هاو البديل خوتنا في ال massif، حاجة ما شاء الله. ها شوفوا كيفاش يجي، ها حاجة ما شاء الله. ودار ها دار 3 ملايين و700. ها 3 ملايين و700، حاجة شابه شابه بزاف بزاف ما شاء الله. شوفوا هذا في ال carré شحال شباب، ما فيه لا عقاش لا والو. خوتنا حنا ما نخدموش les pierres، نخدمو الذهب صافي، حاجة شابه. تلقاوه ب 950 الف الجرام، 960 عند مجوهرة الاخوة عمري ب 900 الف الجرام. ومرحبا بالجميع وبارك الله فيكم، و partagez خوتنا قد ما تقدروا، بارك الله فيكم. نذكروا المحل تاعنا متواجد في دائرة واد العلايق ولاية البوليده. رقم الهاتف تاعنا 06 5 74 65 50 19. كي تجوا خوتنا اتصلوا بهذا الرقم، ما تسقسوش ال bijouterie خوتنا، ما يقولولكمش علينا، راكم تعرفوا، ما نحبش نهضر على les sujets كاع هذا. كي تحبوا كي تجوا عيطونا في الرقم 06 74 65 50 19 تالي 19 واد العلايق. خوتنا بارك الله فيكم، partagez بزاف بزاف، ونحبوكم بزاف بزاف، والسلام عليكم.